السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. كيما تقول الاخت صبرينا، كيما جا الفيديو تاع اليوم قبلوه عليا. والله يا البنات غير شوفوا، راني نشوف دوكا راني ندير لكم المونتاج وراهي 12:30، 12:30 تاع الليل ياك. ان شاء الله غدوه العيد. تقبل الله صيامنا. صمت نهار تاع اليوم تاع عرفه وشابو، وما شاء الله على الناس اللي صاموا هذوك ال10 ايام الاواخر هذوك، ما شاء الله. ربي ان شاء الله يقدركم ويزيدكم، واللي ما قدرتش بحكم المرض ولا التعب ولا نقول لك ان شاء الله مازال كاين العوام. ربي ان شاء الله يتقبل صيامي وصلاتي وصيامكم والتكبير تاعنا كامل اجمعين. Alors واش راني ندير؟ ما كنتش ناوية نصور معاكم. D'ailleurs شوفوا trépied تاعي ما كانش طافي، التليفون تاعي نصور وراني راهو يتشارجا، بصح هكاك ودرت ال courage وقلت معليش هكا باش ما نغيبش عليكم. كنت وعدتكم قلت لكم بلي ان شاء الله راني رايحة نبان معاكم تقريبا كل يوم. Alors واش حنهضروا؟ واش راح نقولوا؟ واش راح نحكوا؟ اخرجت شوفوا اليوم رانا الخميس ياك. D'ailleurs les achats هادي كامل تنداروا بالخميس يوم عرفه. قلت انا نخرج نشوف واش كاين واش ما كانش، واتفاجئ انه نهضر لكم على ال marché تاع بير خادم. البنات كلش باطل، قاعدين يحلوا في الناس، اروحوا تشرو اروحوا تدو. حنايا هنا في العاصمة شوفوا العيد الصغير deuxième troisième jour كلشي يتفتح، بصح عيد الاضحى كارثة. عبالكم يقعدوا سمانه مغلوقين. علاش؟ Parce que la majorité تاع الناس اللي ساكنين هنايا ماشي تاع Alger، تلقاوهم hors العاصمة يجوا يخدموا يبارك عليهم هنايا. Donc في عيد الاضحى كامل يروحوا يعيدوا في دارهم ويدوا هذاك ال congé تاع سمانه. تما حنا هنايا نتباساو، الخضارين ما كانش، ال boucher alors là ال boucher تشهاي الدجاج، نسيت تلقاي الدجاج. كيف كيف اللحم تانيت، تما اللي ما يعيدش ما يشريش راحت عليه. Donc قلت انا نخرج نشوف، bon parce que عندي واحد 4 jours ولا خرجت وكانت الكارثة، الاسعار كارثية. قلت والله غير نخرج نشوف مع العشية هكا. قلت bon شريت حوايج لبناتي راني شاركتهم معاكم، كنت شريت لها لبنتي شورت وشريت لبنتي الاخرى des sandales. قلت نروح هكا ندخل ال marché نشوف واش كاين، وبي اتفاجئ انه الاسعار imaginez يا البنات، القرعة 4000، اللفت 3500، زروديه برك اللي قاعدة تشدني باعوها 8000. ما فهمتش علاه. البطاطا هبطت، البصل 4000، لوبيا فصاص كانوا يبيعوها 15 mille، الحشيش تشري الحشيش يعطيك النعناع من عنده. وش تانيت يعني bon ما شاء الله. والله غير انا تخلعت. و d'ailleurs شريت، زدت شريت شوية تاع خضرة، قلت معليش ما فيها والو بهاد le prix ما راحش نلقاها après مور العيد. نلقى الدجاج، الدجاج تاني تاع 10000 les cuisses، كاين même les cuisses تاع 8000 شوية صغار بصح quand même كاينين. ال blanc de poulet تباع 62000 للكيلو. شوفوا لي باك la tomate cerise هادي، شوفوا لي شحال شابه. نحكي لكم حكايتها. رحت عند واحد يبيع الحشيش، قلت له عطيني زوج ربطات تاع حشيش، عطاني زوج ربطات تاع حشيش وزاد لي زوج ربطات تاع النعناع من عنده، قال لي هادي ديهم من عندي، قلت له شكرا. بعد كي جيت رايحة قال لي مدام، لا لا ايه قال لي مدام. بعد كي درت لعنده هضر مع بنتي الكبيرة، قال لها بنتي تحبي la tomate cerise؟ قالت له oui نحبها. قال لها نعطي لك؟ قال لي معليش نعطي لها مدام؟ قلت له OK ما كاش مشكل. كانت قعدت له كامل هاد la quantité، خلاص c'est bon راح يغلق، كانت وقيله 4 تاع العشية هكاك، درها لها كامل في شكاره وعطاها لها. جيت للدار كانوا شوفوا كي لقيتها ما remarquيتش بلي كاين فيها حبات هكا مضروبين. من بعد رفدت هكا une seule tasse هكا حطيت فيها ان شاء الله واش راح نحط غدوه في la salade، والاخرين كامل حطيتهم في ال congélateur. انا la tomate cerise j'adore surtout في الطياب، كيف le four beaucoup plus نرميها في le four. كي ندير هكا بطاطا كوشة ولا même كي ديروا اللحم، même الشوا تاني كي تكون هكا congelée تدخل لكم في اعواد الشواء facilement، ومن بعد كي تكونوا تشويو فيها تبدا تدبل ولا غير تجيكم هايلة. هذه كامل عطاها لي من عنده الله يبارك. نقيتها درت لها شوية تاع الخل وهاي لك كيفاش خرجت معايا. هنايا نعاودو نولو للرند، كيف كيف الرند تاني تعطاهولي واحد اخر كامل. قال لي مادام تسحقي الرند؟ قلت له oui، ما نقولش لا لا. كعطاهولي tellement جديد كي قاعدة نخزر في الورق تاع الرند بانوا لي شغل ماشي رند. بدا يضحك قال لي لا لا، قال لي دوكا لو كان تلحقي للدار تشليه تخليه ينشف يدي la couleur تاع الرند. اللفت تاني قلت لكم le prix تاعو بزاف هايل. شوفوا لقيت الدجاج رخيص، لقيت اللفت تقريبا مجاني ولقيت الرشته. قلت على هذيك هي وقفه عرفه، رانا صايمين، ندير شوية تاع رشته حاله كاع. كانت عندي الحميصه مشمخه، القرعة، اما لا قلت ما تفريها غير رشته اليوم. وشوفوا والله فطنت مع الفجر، مع اذان الفجر صليت الفجر، وبعد من موراها ما عاودش وليت رقدت. ومن بعد خرجت، كانت عندي خدمة برا، دخلت للدار على 12. من بعد على 12 خرجت بناتي، رحت وحده شريت لها شورت والاخرى شريت لها، واش شريت لها الاخرى؟ شريت لها sandales. دخلت للدار كانت 4 تاع العشية، كانت 4 تاع العشية. حطيت راسي واحد 10 دقائق، ومن بعد موراها صليت العصر، عاود خرجت شريت الغاز وزيتو. كي جيت جاية، كي كنت نطلع في ال bâtiment اذن عليا المغرب، ما كان عندي فطور، ما كان عندي والو. كنت شريت معايا الماء، شربت شوية تاع ما، لحقت للدار. راني نصور لكم هنايا، كنت نصور لكم هنا، c'est bon كان فات اذن المغرب. Alors كنت نفرز نقيت حتى نقيت كامل هذاك الدجاج باش من بعد طيبت الرشته هذيك. تسمى ما تعشيناش تقريبا حتى 9:30 هكاك. كسرت صيامي بالماء من الاخر، يعني باش ما نزوخ عليكم ما نكذب عليكم. وهذاك النهار، مش هذاك النهار، البارح، قاعدة نقول سبحان الله كيفاش شديت. كنت عيانه شغل، حسيت روحي jamais عييت كيما هذاك النهار، وعطشت وهكاك، والحمد لله ما شاء الله. Alors شريت شوية تاع فاكهة، شريت انا شوية تاع les cerises، وراجلي كان جاب لي شوية تانيت. بعد عاود خلطتهم نقيتهم. قلت لكم حنا في العائلة من عشاق الفواكه، نقدروا ما ناكلوش ما نتعشاوش ما نفطروش، بصح surtout راجلي ولادي يحبوا بزاف الفاكهة. هنا كنت درت بعض المشتريات، كنت شريت شوية تاع هذا، شريت ال boudin هذا تاع الكاشير، جبت لهم قرعه تاع الكازوز، جبت الملح، الكاتشب، هذا ما كان. يعني ما جبتش مشتريات بزاف، كنت يعني شريت عندي واحد deux trois jours، شاركت معاكم تانيت. المهم راني نخدم، وكنت جبت هذا الخبز السوري يجي الشباب مع الشوا، يجي بزاف هايل. قلت لكم راني نخدم en même temps راني نطيب هنا. c'est bon كنت انا وريت لكم دراهم شحال قعدوا لي، c'est bon كانوا خلاص دراهمي. كنت نخدم ونطيب، نخدم ونطيب، ومن بعد عشيتهم، قاعدة نغسل في الماعن. تعبت تعبت والله. شوفوا الشكوى لربي سبحانه، بصح تعبت. هنا جبت، شوفوا جبت شوية تاع les fraises، جبت جوج حبات تاع البنان. سيداتي البنان كان يدير 40,000 واللي دار 52,000. شريتو برا باش ندير salade de fruits. تشهيت salade de fruits. من بعد ما نقيت كامل هذوك la fraise وحطيت كامل الدوزان، بعد فكرت بلي ما شريتش grenadine، وانا نحب بزاف salade de fruits بال grenadine. قلت مالا خلاص نيتوايها، نحي شوية نحطهم في باطه تاع الزجاج والاخرين نحطهم في المجمد، وغدوه ان شاء الله ندير salade de fruits عادي، ما فيها والو، normal. ما حش تديري وقت، surtout كي تكون هكا la fraise منقيه، ندير فيها غير la fraise والبنان، هذا ما كان. غدوه ان شاء الله نبعث ولادي يشريو لي grenadine، نموت انا على salade de fruits بال grenadine. La fraise هذه اللي قعدت لي نقيتها، درت لها شوية تاع الخل، من بعد خليتها هكاك واحد 10 دقائق، عاودت غسلتها، عاودت صفيتها، حطيتها في هذوك les ziplocs وحطيتها في ال congélateur. هايلة، نلقاها ندير بها ايس كريم، نلقاها les salades de fruits، نلقاها les jus. مليحة كي تكون عندكم la fraise في ال congélateur، راهي bien. عبالكم واحد الوقت هكا ما عندهاش بزاف، واحد 10 jours 15 jours، كانت طلع grave ال prix تاعها شغل ولا 25,000 30,000. بعد هكا عاود هبطت حتى ل10,000 12,000. هاد الشابة شريتها ب13,000. لقيت هاد ال fardeau تاع ال jus promotion، مازال يعني مازال la date تاعو حتى la fin juin. قلت ها نحوس عليك. قلت شوف رفدت هاد القرع كامل، مسحتهم، حطيتهم في الفريجيدير باش يبردوا. غدوه صباح نزيد نطلع ندير بوب كورن للدراري ونعطي لهم يقسموا، كل صحابهم يمدوا لهم بوب كورن مع les jus. هنا وجدت، بديت نوجد شوية دوزان الغدوه. رفدت هاد الحميس، كان كنت تشوفوا حكايتو هاد الحميس، جابهولي بابا راح خدمهولي في الغابه. شوالي الفلفل وزاد شوالي الطوماطيش وخدمهم لي. من بعد كي باش يجيبهم لي ما كانش عنده بزاف les boîtes، donc دارهم لي هكا في dans des sacs de congélation. ساعدوني، شوفوا هاوليك هكا مجمد، نرفدو نحطو de côté، تم تم يديكونجلا معايا، نحيلو هذاك الماء ونعاود نطيبو شوية. هذيك la tomate تاني توجدتها. هذاك ال jus دوك نفتحو ونمسحهم ونحطهم تاني في الفريجيدار باش يبردوا الغدوه نمدهم للدراري. نغسلت الماعن هادوك كامل. وش زدت شريت تاني؟ شريت البيض، كان خلاص لي البيض، قعدت لي حبه واحدة، ولا يبارك البيض tellement كبير que تكسرت لي حبه كي جيت راح نغلقها. هاي لك البيض راهو يدير 42,000، bon كان 45,000 وبدا يهبط شويه، ان شاء الله من المور العيد يزيد يهبط bien كيما كان من قبل. كانوا ثلاثة بلاطوات ب100,000. وشنو هاد السمانه الاخرانية قبل العيد هي دارت القرون، البيضة دارت قرون. même واش تانيت، même توم لحقت 17,000. ما باش est-ce que وقتها باش تطلع ولا parce que العيد، الله اعلم. المهم شريت بلاطو تاع بيض، كانت هنا بنتي سقماتو. même la fraise هذيك زدت كملت لها، عطيته لها لبنتي الكبيره، قلت لها كمليها. شريت شوية تاع الزواتن شهوة برك ولا غير شهيتهم برك شريتهم، sinon ما عندنا حاجة حنا في الزيتون في الدار، même طاجين الزيتون ما يحبوش بزاف. شريت شوية cornichons، شريت هكا، المهم غير des petites quantités برك. راني نشري لكم اخر المشتريات واخر الرتوشات، voilà نوري لكم plutôt. هنا شريت les sacs de congélation، c'est normal باش ما نطيحش en panne، parce que les ziplocs هذوك قد ما درتو ما راحش يكفوكم. هامليك الحشيش والمعدنوس، الحشيش والنعناع اللي قلت لكم عليهم عطاوهم لي باطل، ماشي غير انا، كاع الناس داو باطل والله، غير كانوا يحلوا في الناس يرفدوا، parce que علاش؟ راح يتغلق ال marché presque une semaine، تما الخضرة لو كان ما يبيعوهاش راح تفسد لهم. ربي ان شاء الله يتقبل منهم في ميزان حسناتهم. هنا نقيت كامل الحاله، غسلت الماعن، جيت نوريكم le short اللي شريتو لبنتي. شريتو لها من Kiabi، هاد الشورت هذا اللي ما فيه والو، شريتو لها 280 الف. وشنو عنده واحد les détails شحال شابين، كيما هادوك les shorts تاع بكري. لو كان تعاودوا تولوا la vidéo اللي فاتت، التريكو تاعها تلقاو بلي noir وعنده le vert مع la sandale تاعها تاني في noir، la tenue خرجت عليها بزاف شابه. الشورت هذا عجبني، خفيف تاع الصيف، عبالكم style français بزاف شباب هايل. même بنتي تاني كانت شرات des sandales، شراتهم 350 الف. وشنو بنتي باش لقيت لها une sandale تخرج على رجلها بالسيف، شرات هاد le style carré عنده scratch، normal، المهم جاو عليها، هذاك هو الصح. المهم confortable، المهم خرجوا على رجلها، المهم مشات بهم à l'aise، وهذا هو le style تاع l'âge تاعها، هذا هو. المهم كملت عاودت نحيت هاد الدوزان كامل، والرشته تاعي قريب نسيتها وقريب لصقت لي كامل وقريب ما طابت بزيادة كاع. هذا ما كان، هدرت بزاف فوق هاد التعب كامل وزدت هدرت 13 دقيقة وانا نهدر. في الاخير نقول لكم كامل صحة عيدكم، تقبل الله منا صيام يوم عرفات ان شاء الله يا ربي. كل واحد ضحى نقول له بالبركة عليك، واللي ما ضحاوش نقول لكم ما طيتكمش عمركم. هذه هي الدنيا، ربي يمد وينحي لكل واحد فينا حوايج، وان شاء الله العام الجاي تدخل الفرحة كامل ديوركم. صحة عيدكم مرة واحدة اخرى، وان شاء الله كل عام نجوزوه بخير وعلى خير. ومعليش ان شاء الله هم جايين فيديوهات واحد اخرين باش نزيدو ندعموكم اكثر في الاقتصاد وفي التوفير، باش العام الجاي كامل تذبحوا ان شاء الله، والعام الجاي كامل ديروا الاضحيات وتفرحوا. شوفوا لي الجبل تاع الماعن، هذيك هذا هو الشكل النهائي تاع الكوزينة تاعي. وجدت له الزوج تاعي دوزان تاع غدوه ان شاء الله، وجدت شوية تاع الحنة نديرها لوليداتي. نبقيكم بسلامه ونحبكم بزاف.